عليكم ورحمة الله. رمضان كريم. في هاد لا فيديو غادي نحاول نهضر على كلكو كونساي بالنسبة للناس اللي عندهم لي كونكور مازال. كاين CCIMP. دونك بقات ان جورني بالنسبة للناس اللي كيشاهدوا ربما لا فيديو في الوقت اللي خرجت فيها. كذلك CNC بقى ان موا تقريبا. دونك جو vous souhaite un très bon courage. بالنسبة للمسائل اللي نقدر ننصحكم بهم الصراحة، كاين واحد المسألة هذه يعني مسألة ربما مهمة جدا، هو بالنسبة لي كونيسونس. كاين 3 تيب ديال لي كونيسونس. كاين لي كونيسونس اكيز لي زاكي، كاين لي نون اكي، وكاين لي زونكود اكي. فالمسائل اللي غادي يعاونوكم بزاف، المسائل اللي غادي تعولوا عليها نهار الكونكور هما لي زاكي، الحوايج اللي قريتوهم مزيان، الحوايج اللي خدمتوا فيهم دي كونكور، اللي ضبطوهم مزيان، اللي قريتوهم عاودتوا قريتوهم، هادو هما اللي غادي يعاونوكم. دونك هما لي زاكي، وهادو يفضل انه تعاودوا تشوفوهم في لي بيريود اللي مثلا CNC. يفضل انكم تعاودوا تشوفوا شي حوايج كنتو شفتوهم من قبل، تلعبوا على هاد لي زاكي. هادو هما اللي ممكن يديروا الفرق وممكن يخليكم تجيبوا ان بون ريزولطا. وكاين لي نون ناكي، الحوايج اللي ما وصلتوش تقراوهم، وعادي جدا انه يكونوا مسائل ما وصلكمش الحال تقراوهم. راه ممكن يكون لو كا ما قريتيش شي حوايج دي موديل هكا، مي ممكن تجيب دو تري بون ريزولطا، تجيب يعني دي زيكول دو غروند زيكول زعما اللي مزيانين. عادي جدا هاد المساله ممكن توقع. فانا المساله اللي تركزوا عليها، ركزوا على لي زاكي. لي نون اكي الا بقى لكم ان جورني ولا دو جور، فهنا ايفيتي. هنا اللي كنصح بها انا الصراحه وديك لا ديرنيير جورني انكم ترتاحوا فيها. قرا شي كتاب، دير شي حاجه اللي كتعجبك، اي حاجه، حيد غير القرايه، لان النهار كتركز على شي حاجه هكا كتعطيها القيمه اكثر من داكشي اللي كتستحق، فكتولي ان سورس دو ستريس بالنسبه لك. ايفيتي دونك، وقف القرايه. بالنسبه لي زونكوداكي، الحوايج اللي خدامين فيهم حاليا، جو كونساي دير بوين على لي صايي. دونك سي سيفيزون. اللي وجدتيه راه وجدتيه، داكشي اللي ما وجدتيش راه ما وجدتيش. وهذا هو اللي مزيان، انك تمشي للكونكور وانت عارف الحوايج اللي قريتيهم مزيان، لي زاكي هادو هما باش غادي يعني موجد. دونك هذا هو اللي ننصحكم به، انه لي دو جور الاخرانيين بالنسبه للكونكور حاولوا ترتاحوا فيهم، حاولوا ديروا اوتر شوز، فوالا، باش دوزو مزيان، باش ما يكونش عندكم لو ستريس. اي فوالا تجيبوا ان شاء الله دو تري بون ريزولطا. كاين كذلك الام كود، لو ديرنيير ديلي عندكم لو 7 pour le CNC. دونك j'ai créé une formation. كاينه لا فورماسيون اللي كنشرح فيها لا ميثودولوجي. ناس بزاف تقريبا لي فيو اللي كاينين في سميتو في تيليجرام، لا شين بريفي، كاين واحد سا ديباسي دونك لي 200 فيو. الناس اللي استافدوا من هاد لا فورماسيون هذه كنشرح فيها لا ميثودولوجي. كذلك كنعطي فيها مون اكزامبل ديال الام كود. كذلك غادي نعطي فيها ليكزامبل ديال ما بريزونطاسيون. دونك هذا بالنسبه للام كود. كذلك جو في de l'accompagnement, mais moi aussi j'ai donc des empêchements, j'ai quelques projets. Donc pour l'accompagnement, ça concerne quoi? Ça concerne que كنحاول نعطيكم des documents intéressants في la thématique ديالكم، في le sujet ديالكم. وكذلك quelques conseils ممكن نعطيكم ديروا la production ديال الام كود، ونعطيكم دي فوالا دي كونساي. جو في de la correction، نقدر نعطيكم ملاحظات بحال هكا. دونك سي كوم سا كو جو ترافاي افيك لا بليبار ديال لي زيتيديون بهاد لا ميثود هادي، و سا باس. يعني الناس بزاف اللي استافدوا و سا مارش. كنا كنسامبليفيو لا طاج. جو كوني ديجا دونك فوالا لو سيستيم ديال الام كود. سا بو كريي دي ستريس، الواحد شنو كيخاف شنو يكتب كذا. مي لا عرفنا شي حوايج، الا فهمنا شي حوايج، ممكن الام كود نكتبوها بجوج سوايع، ممكن في ساعه جوج سوايع نكتبوا الام كود ديالنا. مي خصنا نفهموا افون، نفهموا شي حوايج. اي سي سا سكو جيكسبليك دون لا فورماسيون فيديو اللي كاين في تيليجرام. وكذلك كنهضر عليه في مي كونساي بريفي افيك لي زيتيديون اللي كنتواصل معاهم في الواتساب ولا فوالا. دونك سي سا بور الام كود. كذلك جي كريي واحد لا فورماسيون كومبليت ديال الثيرموديناميك. الناس اللي بغاو يميتريزيو الثيرموديناميك. دونك جي كريي اون فورماسيون ديال دونك لي ديفيرون شابيتر اللي كاينين 6 شابيتر، وفيها 12 اور اي 36 مينوت دو فورماسيون. 12 ساعه و36 دقيقه ديال لا فورماسيون ديال لي فيديو avec les explications nécessaires, avec les précisions sur des détails un petit peu fins qu'on trouve pas sur les documents.
malheureusement, mais j'explique في هاد la formation هادي. كذلك حاليا دونك تقريبا ساليت واحد l'autre formation, la formation ديال les compléments mathématiques pour l'électromagnétisme. Les compléments mathématiques pour l'électromagnétisme, donc les grades, donc tout ce qui est analyse vectorielle, gradient, divergence, rotationnelle, laplacien, tous les théorèmes de Strogatsky, de Stokes, avec les systèmes de coordonnées, les volumes élémentaires, la manipulation des dérivés élémentaires et tout ça. Donc je l'explique dans cette formation dédiée pour une SDL prépa. Cette formation concernant donc les compléments mathématiques pour l'électromagnétisme. Donc je vise, si j'arrive, peut-être créer une formation ou bien plusieurs formations. Donc كما شرط غادي يكونوا كذلك des formations donc في بالنسبة l'électromagnétisme. Donc ça peut-être pour voilà les prochaines périodes. الناس كذلك ديال السوق ممكن يستافدوا من هذه les formations. الناس اللي مازال عندهم الوقت هاد لا فورماسيون ديال التhermodynamique, les formations اللي غندير ان شاء الله في l'électromagnétisme, formation complète avec tous les détails, avec toutes les explications nécessaires. دونك ممكن يستافدوا منهم. كذلك الناس ديال السبيل اللي باقي لهم يعني السي ان سي وباقي لهم مثلا باقي لهم سي ان سي فوالا. دونك هذا هو. كاين كذلك درت لا فورماسيون ديالي ديال l'informatique. C'est juste une partie, donc j'avais pas un petit peu le temps, j'ai pas terminé, mais la première formation déjà كاينه حتى في la plateforme donc pardon la plateforme Udemy. كاينه في Udemy, donc الناس اللي بغاو يستافدوا منها راه disponible. دونك هادشي اللي كاين. جو سويت ان تري بون كوراج بالنسبه للسي سي بي سي ان سي, وتفائلوا. هذا هو اللي ننصحكم به دائما, تفاؤل, وحاولوا تاخذوا المسائل ببساطه. خذوا المسائل ببساطه, ما تستريساوش, ما تكبروش من القيمه ديال شي حاجه. دونك ماشي نهايه العالم. دونك فوالا ديروا لي فور ديالكم. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. اللي قدرتوا عليه هو هذاك, اللي وصلكم ليه الوقت هو هذاك. فوالا ما تكلفوش راسكم فوق الطاقه ديال داكشي اللي كطيقوه. دونك الله يوفقكم, ونتمنى لكم ان شاء الله مسيره موفقه. ولا عندكم دي كيسيون خليهم في لي كومونتير, دي كيسيون هكا بارتيكولير بيان بريسيز, ممكن نجاوبكم ان شاء الله في دوطرو فيديو. كذلك بالنسبه للناس اللي بغاو يستافدوا من لي فورماسيون, جو vous laisse mon contact voilà في la description. n'oubliez pas donc partager cette vidéo avec vos amis. الناس ممكن يستافدوا منها, ممكن شي واحد يسمع شي فكره يستافد منها وتعاونوا. دونك هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمه الله.